السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ الله يحميكم ويحمينا. قولوا امين ويسعدكم ويسعدنا ويديم نعمه علينا وعليكم. قولوا امين. هلا رجعت لكم طبخة جديدة كثير طيبة كثير كثير كثير. هي من انا اللي بحبها كثير، هي الفاصولية ورز. مكوناتها قليلة على بركة الله. هي عن كيلو فاصولية مقسمة خضراء، عنكم نص كيلو لحمة قطع صغيرة، عنكم جرزة كزبرة فريش، ملح وفلفل بهار، رب البندورة وتوم. وهي هي الشغلة. ولا تنسوا طبعا الرزات. نبدا على بركه الله. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. يلا. فهلا بنقلي اللحمات بالزيت الزبده او السمنه بس لا تفصلني مع جنب. هلا حنقلي الفاصوليات، بعدين حطينا التومات. هلا شي 4 اسنان صغار مهروسين مع الكزبرات. هلا بنقليهم مع الفاصوليات والتومات. بعدين هلا بحط لهم بعد شوي رب البندوره منضيفه. وهلا اللحمات هلا حطينا 8 كاسات مي لكيلو فاصولية مع بهاراتها وملحها وفلفلها. هلا بندوقها بنغطيها وبنرجع بعد ساعة لنكشف عليها. بالوقت هذا بنساوي الرز، كاسة رز مع كاستين مي، بنحط له زيت وملح وفلفل. بدكم منكهات زعتر او روزماري مثل ما بدكم، او مثلا ترمريك. هذا كلكم. خلصت الطبخة، حطيت لها الرز وهي الفاصوليا على وشها وهي كزبرة فريش تاخذ لها ريحه طيبه وطعم لذيذ جدا. ان شاء الله تعجبكم. تدعوا لي، لا تنسون الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.